أنا ريتا الباشا، I'm a theater practitioner. بال 2020 صار 4 آب، وقررت رغم كل الوضع اللي كان بالبلد ورغم إنه كل اللي حواليا كانوا عم بيفلوا يكفوا ماستر برا، قررت إنه أبقى بلبنان وإنه كفي ماستر مسرح بالجامعة اليسوعية. أخذت workshop writing مع مايا زبيب. During هيدي الحلقة اللي كنت عم باخذ فيها ال workshop، أنا وعم بقطع الطريق، ما بعرف ليه بتذكر لما كنت عم بقطع خيي الطريق ب4 آب تياخده على المستشفى، وهيك للحظة بغص وبقول لحالي إنه okay هلا مش وقتها، إنه ليه بدي أقعد أبكي هلا، إنه عم بقطع الطريق رايحة، إنه شو out of context إنه أحكي إنه أعمل هيدا الشيء. فهون عرفت إنه أنا عندي شيء أقوله وعندي شيء بدي أحكي عنه. لما بنحكي عن 4 آب بنخبر شو صار معنا، بس ما بنخبر شو حسينا وقت اللي صار معنا هيدا الشيء. فكان عبالي اتطرق لهول المشاعر. أنا شخصياً ماني قاضي تأعطي حكم تأنصف، أنا عندي وسيلة وحدة اللي هي المسرح، وهيدي الوسيلة هي اللي رح استعملها تقدر ضلني مفيقة هيدا الموضوع.